بيزقزيك خويا بيزقزيك. انا انتم تقلبوا لي راسي، قلبتوا لي. هم اسبوع عليا حق نروح نقصروا. غير جيت عندي هنا قاعد ساكت دبه، راني نسمع فيه زازا خويا. حمية راك تعرف خويا، انا لقيت روحي في الدار ناكل في ظفري، كرهت، قلت نطلع عند حامي حبيبي نريح معاه، هذا ما كان. ايوا دي تريح تسب غراه مريح حدايا خويا، قاعد غير ساكت. هضر لي سمع بوتين منا شكل عليا رمضان مانيش خاب. كان والو حامي، حامي بوبينات كاع ما ديتهم لك، ما كان صايح هما خوات بلي بوبين. زوبا نقول لك شو، صباح خرجت باش تلف الوقت، انا قلت ماشي صباح مع الزوج. واه روح روح تكمل. قاعد تشوف فيهم كاع مالبورو. لا والله واحد شكل عليا شكلها قد راسها، طقطق حبه زلابيه عطيتها لها في الدورسو. كي صرا لها زلابيه؟ ما على باليش، ما تما ما كملش الفيلم. اوكي حامي على صح خلينا نلعبوا. شوف هاد الحية ما بين جاية لا بوير، غادي ندوروها. طاحت فيك هادي. نقول لك دير حاجة. طاحت فيا هادي، قول لي دير حاجة. حامي ما تقوليش غير كل رمضان ما ناكلهاش انايا. انا ابو لهب راه معاك. وبالك حامية انت شوية مريض. انا milieu بصح انا ما تعداش حدود الله وصوالح. على بالي صاحبي، على بالي. هيا غادي نبدو. روح حامية روح صاحبي. جات فيك انا خاطيني. لا هذه ما مشينيش، تتعاود parce que الريح راه يضرب الريح. قلت والو خواني في داركم، روح عاود. تتعاود قلت لك. صاي حامي صاي. الزوجة تاني جات فيك حامي، انا خاطيني. مش باغيتني. هي راها تقول ما يبغونيش ولاد حومتنا، ما يبغوناش. الله غالب. غيري منه. صاي هضر قول لي mission ديرها، نوش غير من بلاصتي parce que راني مغودد. c'est bon حبيبي حاميو، انت نعرفك باللي نقر وزعيم وحومة complet ترتعد. ايوا حاميو اللي باغي يشوفك خويا كيما compris، راك تعرف بلا ما نهضر. والله ما سمعتك. باغي يشوفك كيما compris، فهمناك. كي هادي لعب فاهم. كي هادي امانك. حامي انا صايمين ندير جمعة حاميو. يا النقر تاع النقر، فشتا النقر فوقا كاع، انا فوقا. حامي بيناتنا خويا، انا بغينا نلعبو مالك وسوستلها. على الباب راه مبلع. كلشي راه مبلع. يا روح حامي، روح يجوب زعما، روح. اكثر. خيالية صعيب بزاف. لا حامية خويا قلت لي نلعبو، هادي كاع ماشي عفسة، هادي كاع ماشي عفسة حامية. ني باغي فاملات، هادي غير فام، انا باغي فاملات. تما بيطردني منهم. دبر راسك حامية بيناتنا مالك رباني. حيالية حجر وقلبي كرامة وبابا. عندك تما هاو كبروا ربي. ذبحت على الراس تاع بوك ثلاث كباش، ثلاث كباش ذبحتهم عليك كي زدت. انا فرحت، انا قلت انا زاد عندي راجل دركيز يا صاحبي. انا كنت نشربك الصاروخ في ال biberon ونشربك. انا قلت انا يكبر لي مليون نقر. صاحبي كبرت لي كي والو. يا ابويا اسمعني، اسمع، رانا غير نلعبوا، والله رانا غير نلعبوا. اقول لا. واضح، رانا غير نلعبوا. هاو اللعب داير هكا صاحبي، غير رجوله ما فيهاش اللعبة صاحبي، غير رجوله. هاو جي انا كيما compris ومنا. الحاج 20 عام 10 ولا حاج باتك دركاز، صح انت غير مركز. وانا مش زعلان، والله انا مش زعلان، اصلا انا حيوان، لا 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 انا حيوان، ومع الايام حد بيطلع حيوان، والماي سبايدر مان.